السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ كدايرين الصحة والراحة؟ اللي خرجوا اللي سافروا تنقول لكم تبارك الله عليكم خوتي خواتاتي. جيتكم اختي واحد ثلاثة الشهيوات، نتمنى يكونوا في المستوى. اختي نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد، ونقولوا بسم الله. نبدا معكم واحد الكيكه بعدا هي الاولى. اختي عندي هاد الكيكه هادي، درت فيها كاس ديال الزبدة، جوج بيضات، كاس سنيده، حامضه محكوكه ومعصره. ايوا اختي هنايا راني تنشارك معكم، نتمنى يعجبكم فيديوهاتي وتعجبوكم الوصفات ديالي، وجربوا اختي وردي عليا الخبر حبيبتي في ال commentaire. وتنقول شكرا للاخوات اللي عند كتبوا لي كومونتيرات خايبين، تنقول لكم شكرا، ماشي مشكل، حنا مشوهين اليوتيوب بصح وحنا ما مسواو ما تنصلحو. وشكرا ليك اختي، وان شاء الله الرحمن الرحيم التعليق ديالك ان شاء الله غندير عليه فيديو غنحطو لك حبيبتي، وغنقول لك علاش كتبتي هذه، علاش زعما شنو عنيتي بها، خصك تفسري ليا. ولا كنتي اختي تتسمعيني ومتابعة ديالي كتبي لي في هذا وقول لي علاش بداك الكلمة اللي قلتي. هنا اختي درت بانيه، درت واحد المعلقة ديال الخل ديال التفاح، ودرت جوج كيسان حبيبتي ديال الطحين. نتمنى الله اخوتي هنا خمارة، سمحوا لي ترونات ليا فوق الكوزينة، ولكن اختي راه شوفي راه تنخدم بواحد السرعة بواحد السرعة بواحد السرعة. راكم عارفين الخدمة. هاد الشيء اللي تنقدم معكم راه ديال نهار واحد، اقسم لكم بالله وربي شاهد عليا ديال نهار واحد هاد الشيء، وبلا عشاء. راه قدمت لكم غير ال goûter والغدا بلا عشاء، هاد الشيء راه ديال نهار واحد. بغيت نقول لكم فيديو السابق واحد المقدمة كنت حطيتها ديال واحد الطابله، وواحد السيد قدمني تنقول لك شكرا الاختي فوزيه، السيدة اللي خدامه عندها، تنقول لها شكرا شكرا بزاف، شرفتني، وتنقول لك شكرا لك تبارك الله عليك حبيبتي، نتمنى لك التوفيق، وشكرا لك بزاف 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 على هذاك. وباغيه قالت لي غنصور معاك، ونتمنى نصور معكم شي وصفه من يديها، ما شاء الله، شي حاجة ديال التجميل، نتمنى الله وتسناو الجديد ديالي. هنا اختي درت واحد جوج ديال، مشيت هنا درت جوج ديال الياغوت، درت جوج بيضات، كاس سنيده، حامضه محكوكه معصره، حامضه وحده. هنا خلطت اختي، هنا عافاك عاود اللي غديري الياغوت ديري اختي الجبن، ديري الجبن الجبلي ولا اي جبن درتي، ديري الباطه كاملة وما ديريش دانون، ديري الوصفة كاملة الا دانون حيديه، الا الياغوت حيديه وديري بلاصتو الجبلي. اختي هنا الجبلي تيجي واحد المذاق غزال احسن من دانون، انا باش نقول لكم حيت جربتها بالجبن وجربتها بدانون، تتجي المذاق ديالها زوين. هنا اختي ها كي تندير لها راه تتجي اختي تتحمق، واخا الديكور ديالها غتقولوا لي الوجه ديالها ما تصوري، خرجتها من الفران والله العظيم باقا ما برداش، ضربوا النص فيها. انا شاركتها معكم راه حطيتها فوق الطابله، ضربوا فيها النص، هادشي تغداو ما شاء الله اللهم بارك. هنا اختي جيت معاك باش نشارك معاك واحد الطاجين ديال اللحم بالبرقوق، نتمنى نكون وصفات خفاف ظراف عليكم. هنا شاركت معك اختي اللحم بالبرقوق اختي بطريقتي وبالاقامه ديالي وبالطريقه اللي تنصوب بها انا اللحم بالبرقوق. تنقول لكم شكرا لكم خوتي. هنا اختي درت البصله، درت السمن على حقه وطريقه، تنقول لاختي وصاحبتي تنقول لها شكرا على السمن اللي جبتي تبارك الله غزال. هنا اختي درت السمن والبصله تيتشحروا الزيت. هنا جيت اختي حكيت الثومه، درت عويد القرفه، شوية البزار، سكينجبير بزايد جوج معلقات. هنا اختي درت القرفه واحد القريصه ديال القرفه، هنا الخرقوم غير شوية، هنا كاينه بسيبيسه وقع قلة، ماشي قاع قلة هذيك راه قدامكم نويويره، تيقولوا نويويره، كاين تيقولوا نويويره. الملحة، هنا اختي هذاك سميتها العطريه ديال اللحم. هنا كان عندي الزعفران اختي، رانا درتو الزعفران كديرها في الماء، خويتو في هذا. هنا رقدت اللحم، سمحوا لي راه تشوفوني تنزرب وغادي نرون الدنيا. ها انتما انا رونت الدنيا، حيت اختي راه قلت لكم اختي راه مع الخدمة راه تنزرب، حيت تنشارك معكم فيديوهاتي من خدمتي. مرحبا بكم خوتي، تنشارك معكم الخدمة ديالي. تنقول للناس اللي انا خدامه عندهم، تنقول لهم شكرا تتخلوني نشارك هاد الوصفات، شكرا بزاف بزاف. هنا اختي تنشارك معكم اللحم وخليته يرقد، البصيله تتشحر. ندوزو لحاجة اخرى عاوتاني. هنايا اختي البصلايه تشحرات وغنرجع ندير اللحم فيها، نستف اللحم باش نحيدو عليا الطريق باش نبدا حاجة اخرى. غندير معكم واحد الشوربة خوتي، عافاكم الا ما جربوها واللي ما عجباتوش يكتب لي في commentaire ويسبني انني انا هذيك الشوربة تتجي تتحمق غزاله، حيت مجرباها وعارفاها. هنا اختي درت اللحم ودرت عليه شوية زيت البلدية وغنحطو اختي. هنا اختي رجعت لك الشوربة. هنا اختي شوف هاد الشوربة هادي راه تتجي تتسطي. هنا يا اختي البورو قطعته، انتم المتابعين ديالي اقسم لكم بالله تنحط لكم شي حاجة نحطها لكم من القلب، من القلب الى القلب. تنحط اخوتي الحاجة العزيزة تنحطها للعزاز. تنقول لكم مرحبا بكم عندي في القناة، شكرا لكم بزاف. هنا اختي درت البورو، درت اختي صدر الدجاج حتى هو قطعته. هنا رجعت غنقطع سميتو الخيزو، طريفات الصغار، وغنقطعو رقيق هكا حتى هو غنديرو يتشحر. قريعه غنقطعها رقيقه وغنديرها تشحر. بروكولي غنحيد ليه نخليه غير الوريدات. هنا درت طريف ديال الزبدة باش نشحرو. هنا اختي جبت بطاطا، بطاطا غنقطعها رقيقه. سميتها قرعه غادي نقطعها رقيقه. بروكولي غادي نحيد ليه داك الوريدات الصغار وندير. هنا اختي سكينجبير، شوية البزار، نغيزه البزار، مليحة، واحد شوية الخرقوم، واحد ضمة البنه بالنكهه الحوت. هنا خوتي تنشارك معكم هذه، تنخليها تشحر مزيان بهذيك الزبدة، تشربها مزيان وتشحر على حقها وطريقها مزيان اختي. تشحر تنديها ونجيبها مزيان تتشحر. هنا غندير واحد 3 المعالق ديال المايزينا، او درت غير جوج، سمحوا لي درت غير جوج. وهنا غادي نصفي القشور ديال الحوت، سالقاهم. اختي انا ما راك عارفه تنشارك معكم غير من الخدمة، ما غنجلسش نخوي في هادي ونعاود في هادي، ندير direct اختي. قهروني الماعن طيحوا لي الكتاب ديالي. هنا اختي راه تنصفي. هنا اختي صفيتو صافي صافي. بقى لي دابا غير البروكولين وشامبينيون مقطع وبروكولي والحليب و crème fraîche. شوف ال crème fraîche راه ماشي ضروري، الحليب كويس ديال الحليب راه ما تاخذش بزاف، كويس ديال الحليب اللي درت فيه انا غير تندير عيني ميزاني. انا خليتها غلات وطابت الخضرة، قصت الخيزو لقيتو طاب، اي حاجة لقيتها طابت عاد حطيت البروكولي، حيت البروكولي غير في غليه. هنا اختي تندير فيها واحد الكويس ديال الحليب. مع محامض الصوجه، عرفتي واحد الريحة طالعه منها ما نقولكمش اخوتي كثيرة. صافي كويس ديال الحليب حيت ندير عيني ميزاني. انا قلت لكم اخوتي تنجلس نعبر. انا درت crème fraîche واحد شوية، ماشي ضروري ماشي ضروري. هنا تندورها ونخليها طيب واحد الغليه تطلع فيها صافي ونطفي. تتجي تتحمق والله اخوتي تتحمق. هذه راها شوربة قدمتها في الغداء. نتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو الغزال، حيت كاين اللي داير الريجيم، كاين اللي ما تياكلش هكا اللحم كله. هنا اختي اللحم ها هو تقلى وقفات على الزيت ديالها، غزاله تبارك الله. هي غادي نقدمها في الطاجين، ها هو حطيتها في الطاجين. هنا اختي واحد ال tourtière غنشاركها معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنايا الصوبه، بيتزا ما شاركتهاش معكم، هذا اللحيمات. وخوتي تنتمنى يعجبكم فيديوهاتي، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. الله يسهل عليكم خوتي، ونتمنى لكم التوفيق، الله يرحم لكم الوالدين. وشكرا لخواتي كاملين اللي تيدخلوا عندي، وما تنسونيش بال like والكومونتيرات. واللي قال فيا زوينة تنقول لك مرحبا بك، واللي قال الخايبة قولي حتى هو مرحبا بك. هنا اختي اللحم برقوق انا وقدمته هكا بهذه الطريقة هذه، التقديم عادي. تبارك الله ما شاء الله، اخوات كلهم تبارك الله تعرفوا يقدموا ما شاء الله الاطباق. وهنا اختي الطبلة تنشارك معكم الطابله، الشليضات اللي وجدت خفاف ظراف، ها هما الشليضات. ان شاء الله شي نهار غنشارك معكم.